بقعد اسولف على البلاي ستيشن بدون ما اذكر الالعاب. يمديني ولا لا؟ باذن الله. ونتكلم تقنيا عن البلاي ستيشن 5 ومعلومات مهمه لازم تعرفوها عن هالجهاز ومستقبله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة عن البلاي ستيشن والتقنية نتكلم عليه، لأنه في أشياء ومعلومات تقنية كثيرة عن البلاي ستيشن بتكلم عليها في الحلقة. فمهم إذا أنتم من محبين البلاي ستيشن مو فقط الألعاب فيه أنكم تشوفوا هذه الحلقة. كثير تكلمت عن الشكل الخارجي وفي فيديوهات عن هالموضوع، فخليني على طول انتقل للتقنية واتكلم على مهام البلاي ستيشن في التبريد. التبريد اللي موجود في البلاي ستيشن هذه المرة حيكون ممكن من خلال مروحة ضخمة داخلية موجودة. الحين هالمروحة الوصول لها جدا سهل مع فك الغطاء الخارجي، والغطاء على فكرة من يوم ما تحطوا شعار بلاي ستيشن وتحطوا الزاوية لتحت يمديكم تسحب الغطاء وتشيلوه، امور طيبة. انصح انه ما حد يفك الغطاء الا اذا هو مختص او شاف الدليل الارشادي، لانه المساحة التخزينية الاضافية حتكون من خلال ازالة الغطاء، وبعدين بجي لها بالفيديو. متوقع انه بلاي ستيشن من خلال نفس البيانات اللي تاخذها من اللاعبين تضبط اداء التبريد في الالعاب في الشكل المستقبلي، فتوقعوا انه مع التحديثات القادمة يكون ايضا اداء التبريد افضل في الجهاز. وايضا في شيء ثاني بنظام التبريد، انه يستخدم سائل حراري معدني يسمى ليكويد ميتال. المفروض هذا السائل يشتت الحرارة بشكل افضل ويعطي كفاءة اعلى من سائل التبريد التقليدي. ليش تكلمت عن التبريد؟ اول شيء منها امرين. الامر المعتاد للناس انه يقعد البلاي ستيشن ما يطلع صوت ازعاج ومراوح كبيرة، والمفروض هالامر انحل، وفي تهوية جدا كبيرة على نفس الجهاز. الامر الثاني التقني المهم، انه عندكم معالج رسومي وعندكم ايضا معالج بيانات سي بي يو جي بي يو. الاثنين اللي موجودين هذول مفروضين بالمعماريه موجودين ملحمين على بعض ظهر بظهر، فالتبريد اللي حيصير حيساند الجميع بانهم يوصلوا للقدره العاليه كفاءه بيانات وكفاءه صور. فالمعالج نفسه السي بي يو يقدر يوصل لتردد 3.5 جيجا هرتز مع التبريد الممتاز، ومن ناحيه الجي بي يو يقدر يوصل ل 10.28 تيرا فلوبس مع التبريد الممتاز. في حال غياب التبريد هنا يمكن تقع المشاكل والأداء ما يكون جدا عالي، أو المراوح تقعد ترتفع بالصوت عشان تحاول تبرد هالمعالج. الأمر الثاني إنهم ضبطوا في نفس البلاي ستيشن فتحات لتكنيس الغبار والأتربة من الجهاز. نعم بالتحديد موجودة هنا فتحتين جوا. هذه الفتحتين عادي المكنسة نفسها، شيلوا الراس حق المكنسة، حطوا المكنسة شغلوها حيصير يشيل الأتربة والغبار. هذا الأمر متى المفروض يصير؟ بين فترة وفترة مع الاستهلاك العالي، وإذا أنتم أصلا حاطينه بمكان مو معرض للغبار أموركم طيبة. وهنا نقطة مهمة، وضع البلاي ستيشن في جهاز مغلق يعرضه لحرارة أعلى، وضع البلاي ستيشن في مكان جنب دفايات أو جنب أجهزة أخرى يعرضه لحرارة أعلى. أيضا وضع البلاي ستيشن في مكان في تهوية، هنا حيكون أمركم جدا أفضل. حنعرف أنه التبريد جدا كويس حيكون في الجهاز مهما كان الاستخدام مكثف أو خفيف. الأمر الثاني في التصميم، جاء تصميم مختلف وغريب. بعين الاعتبار وضعوا التهوية وفصائل جانبية بحيث أنه الجهتين حقت اللوحة الأم يتم تبريدها بكفاءة عالية بإذن الله. في ميزة أيضا بنفس الجهاز اللي هي الفايبرنت فريكونسي، وبشكل مبسط تتيح تغيير تردد المعالج وكرت الشاشة بما يتناسب مع ظروف اللعبة. مثلا لو اللعبة تحتاج أداء أكثر من المعالج حيتم زيادة التردد، ونفس الشيء مع كرت الشاشة، لو كان يحتاج تردد أكثر في اللعبة راح يتم زيادته. هذا الشيء أيضا حيساعد في توفير الطاقة. انتقل الحين للذاكرة العشوائية اللي هي 16 جيجا بايت من نوع الجي دي دي ار 6، آخر أنواع الذواكر الداخلية اللي موجودة في الأجهزة. وأكيد عارفين أنه في اس اس دي صلب ثابت الهيئة solid state drive داخلي موجود في نفس الجهاز بمساحة 825 جيجا بايت. كم من هالمساحة فاضي ما علي، ولكن هذه المساحة والاس اس دي بحد ذاته تم تهيئته وتصميمه بالتعاون مع سوني، بحيث انه نفس البلاي ستيشن يحصل على البيانات بسرعة عالية تصل الى 5 جيجا بايت في الثانية من ناحية القراءة. هذه الكفاءة العالية في القراءة حتتيح لكم الالعاب بشكل مرة سلس، ولكن ايضا اذا نبغى نوسع هذه المساحة حيكون في عندنا خط احمر. اولا سوني وضحت انه حاليا مع الاطلاق ما يمديكم ابدا توسعوا مساحة الاس اس دي بالمساحة الداخلية المتاحة في الجهاز. في زي العلبة برضه تفك الغطاء الثاني اللي هو جهة البلوراي او جهة عكس شعار البلاي ستيشن، ينشال الغطاء حتلاقوا فيه زي المربع الاسود له برغي عليه نفس الدي ان اي حق بلاي ستيشن. لا فكيتوا البرغي حتعرفوا انه في مساحات 3 تقبلها نفس المساحة الداخلية دي، لا كروت الام دوت 2. سوني تقول حاليا ما في تحديثات M.2 ولكن جاية مع تحديثات السوفت وير اللي هو النظام
القريبا بتطلع، ما حددوا التاريخ. الأمر الثاني، نصحوا الكل بعدم التسرع مهما كان في تخفيضات وعروض. الظاهر على موضوع التخفيضات بلاك فرايدي وما بلاك فرايدي إنه أحد يشتري M.2 بمساحات مختلفة، لأنه سوني بتصرح بالأنواع اللي حتكون متوافقة مع نفس القدرات حقت البلاي ستيشن، وبالتالي تعطيكم تجربة لعب ممتازة. فاللي حيكونوا compatible حتصرح عليهم بلاي ستيشن ويقولوا انه هالانواع هي اللي ننصح فيها داخل، ايضا بالمساحات اللي هم حينصحوا فيها. والM.2 الى الحين ترى وصل 2 تيرا بايت، فمساحة مرة ممتازة داخلية للتخزين. ونعم يمديكم تستخدموا حاليا الهارد ديسكات الخارجية. الهارد ديسكات الخارجية بتستخدموها عشان فقط العاب البلاي ستيشن 4، سواء اللعب من نفس القرص الخارجي او تخزين الالعاب ونقلها ما بين الاجهزة. اموركم طيبة على حسب المعلومات والاشياء اللي تم فيها نقل هذه الالعاب. الفكرة حاليا العاب البلاي ستيشن 4 من الهارد ديسك الخارجي يمديكم تلعبوا عليه، اموركم طيبة، فما تستغلوا مساحة البي اس 5 لالعاب البلاي ستيشن 4. وايضا الاقراص لازم تكون متوافقة مع البلاي ستيشن 4، وبالتالي هي نفسها اللي حتكون متوافقة مع البلاي ستيشن 5. لن يتاح حاليا لعب العاب البلاي ستيشن 5 من الاقراص الخارجية حسب كلام سوني، وقالوا يمكن لاحقا يصير تخزين الالعاب ممكن، ولكن ليس اللعب، بالذات انه الامر تقني وسرعة القراءة واللعب السلس يحتاج مساحة داخلية في الجهاز. أقراص البلاي ستيشن حقات البلاي ستيشن 4 متوافقة مع نفس البلاي ستيشن 5، مع وضع بعين الاعتبار أن البلوراي ديسك حق البلاي ستيشن 5 يصل مساحته إلى 100 جيجا بايت. البلوراي حق البلاي ستيشن 4 التخزين حقه يصل إلى 50 جيجا بايت. وأيضا توافق الدي في ديات موجود مع نفس البلاي ستيشن 5، بوضع بعين الاعتبار الريجنز أو المناطق حقات البلورايز وطريقة السياسة حقات نفس بلاي ستيشن. محبين الفي ار، نعم بإمكانكم لعب نفس قطع وصلات الفي ار حقة البلاي ستيشن 4 على البلاي ستيشن 5، وكاميرا البلاي ستيشن 4 نعم يمديكم تستخدموها على البلاي ستيشن 5، ولكن لازم تمروا بنفس الدائره اللي انا قاعد امر فيها وانتهي اشوف نهايتها وشو. لازم تاخذوا، تعرف المربع البوكس اللي يطلع منه كابل الفي ار، في ارقام موجوده ارقام تسلسليه خلفه، تروح للموقع الخاص من بلاي ستيشن بحط لكم رابطه وتحطوا رقم التسلسلي وتسووا طلب الوصله الادابتر، وبعدين نشوف توصلكم على البريد ولا لا. الحين انا بجربها انها توصلني على بريد امريكا، وبعدين برضو باخذ التصريح من بلاي ستيشن السعوديه. كيف الامر حيكون هنا؟ نروح لهم يشيروا يعطوا سيريال نمبر كل قطعه مجانا ما مجانا، حمشي فيها واعطيكم التحديثات ان شاء الله لاحقا. ولكن نعم التوافق موجود لكاميرا البلاي ستيشن 4 حقت الفي ار على البلاي ستيشن 5، مع انه تحط الوصله حقت نفس الادابتر. اوكي، وعلى فكره ايضا الفي ار بعد تجربه البلاي ستيشن 5 والقطع اللي لاحقا بتيجي المفروض يكون قدرته اعلى. ليش؟ بوضع بعين الاعتبار كل القدرات اللي انا تكلمت عليها من القراءه ومن نفس التيرا فلوبس ومعالجه الرسوميات. هنا نعرف انه الصور في الفي ار يمكن اقرب للواقع بشكل مجنون على البلاي ستيشن 5. بلاي ستيشن 5 يدعم الدقه الى 4K و120 هرتز، وايضا يدعم المحتوى الى 8K. هنا نجي لموضوع جدا كبير. حلو، في كثير من الأسئلة قاعدة تجيني 2K تشتغل، الفول HD تشتغل. الحين الاعتبار اللي موجود في الدقات محدود، يمكن مع السوفت وير او مع النظام والتحديثات يتغير هذا الامر زي ما صارت في الاجيال الماضيه. 4K بتعطيكم اياها كامل يا 60 يا 120 مع استخدام الكيبل الصحيح. من ناحيه الفول اتش دي بتحصلوا عليه بالدقه الكامله حسب شاشتكم، فانتم بين هذول الاثنين حاليا ككفاءه، ولكن مع التحديثات الموضوع بيتغير. حنلاقي انه انماط ال 2K بتتغير وبتتطور، لانه الموضوع سوفت وير مو بس هاردوير. فالحين مع النظام بتتغير هالمنظومه، فاعطاء حكم انه الجهاز ما يشغل هالامر لا، ما هو بواقع الحين. لانه حتى لما نسال بلاي ستيشن دائما يعطونا ريفرنس للموقع حقهم، انه روحوا للرابط وشوفوا الدقات اللي موجوده. هذا ايش يعني؟ ما نفوا انه حيكون في دقات اخرى، ولكن في تحديثات حتصير على هالموقع. هذا اللي دائما متعودين عليه بعالم التقنيه. بلاي ستيشن 5 يدعم شيء اسمه الري تريسنج. الري تريسنج تقنيه الحين اشرحها بتبسيط. هذه الري تريسنج اصلا جت مع نفس كروت الانفيديا اللي طلعت من عامين وكل مالها قاعده تتطور. وش الهدف من الري تريسنج؟ انعكاسات افضل للاضاءه على الاجسام، بالذات لما نتكلم عن المويه والمعادن وبعض الاشياء اللماعه في الالعاب، فبالتالي واقعيه الالعاب تكون اكثر. فالري تريسنج كمصطلح يفيدكم، حيعجبكم في بعض انواع الالعاب اللي تحتاجه. وتسخير الري تريسنج برمجيا ومن خلال المطورين، مو فقط من المطورين، المطور يضيف الشيء وبرمجيا حيتم اتاحه الري تريسنج بشكل تلقائي، مما يعطي واقعيه اكثر. للاسف عن نفسي اشوف الري تريسنج يرجعنا بزياده، يدخلنا عالم انه واضح ان لعبه من قوه من الري تريسنج قاعد يشتغل في الجهاز. الواجهه التشغيليه سريعه وسهله الاستخدام، ومن اول شيء الالعاب حتظهر لكم على شكل مربعات في الجزء العلوي، تقدروا تتنقلوا بينهم بسهوله
وفي الأعلى يوجد خانتين، الأولى للألعاب والثانية للوسائط. هذه الواجهة تقدم مجموعة اختصارات سريعة وسهلة في الوصول. بمجرد الضغط ضغطة واحدة على زر البلاي ستيشن في اليد حتوصلوا لها على طول. أول ما تظهر لكم 4 مربعات تبين لكم آخر المقاطع المسجلة، الأخبار الرسمية وأيضا التروفي. تحتها على طول حيظهر لكم الاختصارات وهي كالتالي. عندكم خانة اسمها المبدل، راح تتيح لكم التبديل بين آخر لعبتين بشكل مختصر. وعلى فكرة هنا راح تتقفل اللعبة بمجرد الضغط على زر التبديل إلى اللعبة الثانية، يعني ما راح تعطيكم استئناف سريع اللي هو الكويك ريزيوم. الخانة الثانية التنبيهات، وهذه الخانة توفر لكم ميزة ممنوع الإزعاج، بحيث وأنتم تلعبوا التنبيهات تنحجب عنكم بالكامل. الخانة الثالثة تعطيكم الوصول السريع للمجموعات والأصدقاء، والخانة الرابعة حتعرض لكم المحتوى الصوتي الموجود في سبوتيفاي. والخانة اللي بعدها بيكون عمليات التنزيل والتحميل والوصول لها باختصار. وعلى فكرة ظهور هذه الخانات يمكن ما يكون بالضرورة بهذا الترتيب، فعلى حسب المهام اللي عندكم بتظهر لكم هذه الخانات، فمو بالضرورة يكون عندكم نفس الترتيب. لما يكون عندكم تحميل حيبان لكم عمليات التنزيل والتحميل، إذا ما في يمكن ما تظهر. الخانة اللي بعدها بتمكنكم من اختيار الميكروفون أو كتمه. الخانة اللي بعدها حتبين لكم الملحقات المتصلة بالجهاز زي اليد مثلا، وأيضا لو عندكم لوحة مفاتيح ولو عندكم ماوس، وأيضا أتكلم لاحقا عن الأمر. ولكن الخانة اللي بعدها تمكنكم من عرض الملف الشخصي مع مجموعة خيارات، والخانة الأخيرة لإيقاف وإعادة التشغيل، وأيضا تمكنكم من الدخول في وضع السكون. ولما تكونوا على القائمة السفلية هذه يمديكم تروحوا للتخصيص. التخصيص حتلاقوا يبان عندكم، لا ضغطوا على تخصيص يمديكم تختاروا وش من الإمكانيات تظهر على هالخانة. فمثلا أبغى أخفي الموسيقى، أبغى أخفي نفس الجيم بيس، أبغى أخفي الميكروفون، أبغى أخفي الصوت. ولو كنتم موصلين الفي آر حيبان عندكم هنا، وتظهر التحميلات تظهر وقت الحاجة. فعندكم أشياء بإمكانكم إخفائها وأشياء بإمكانكم أيضا إظهارها. التطبيقات حتكلم عليها لاحقا اكثر، عشان التطبيقات اللي تفيدكم في المحتوى في البيت وفي جعل سيرفر، وفي اشياء جدا بحر كانت موجوده على البي اس 4 المفروض على البي اس 5 حيكون قدرات التطبيقات اكثر، ابسطها البليكس وبرضه الكودكس والاشياء اللي موجوده من ناحيه محتوى اونلاين ومحتوى برضه مشاهده مباشره على البلاي ستيشن. جربنا لوحه مفاتيح عربي وانجليزي واشتغلت الامور طبيعيه. الفاره تطلع انه مشبوكه فاره حاليا، بس انه ما يمدينا نستخدمها، وهي على حسب المحتوى. اكيد بالمتصفح حيبان، هو ما في متصفح حاليا، ولكن متوقع ايضا مع الوقت يكون في متصفح متوفر على نفس البلاي ستيشن 5. مع التحديثات اكيد برضو حيبان اشياء اكثر على نفس الوصلات اللي تربط في الجهاز. تكلمت عن يد الدول سنس كثير في فيديوهات سابقة، ولكن أقدر أوضح أنه بالفعل بنية جدا ضخمة ومهمة، وأتوقع أنه أكثر تطوير صار عليها هو في محله، لأنه هي بوابة دخولكم لنفس الألعاب، فهتعيش اللعبة من خلالها بشكل جدا كويس. وأيضا واقعية الاتصال الأفضل في البلوتوث ما بينها وما بين الجهاز، وأيضا الواي فاي، وأيضا قدرات الاتصال حتمكن محتوى أثرى أنه يوصل لكم من نفس اليد. هنا نعرف أن التجربة حتكون خرافية، ما حفصل فيها الحين، ولكن أقدر أقول لكم إذا المطورين استغلوها تطلع حلوة في المحتوى. إذا المطورين ما استغلوها، ما في مسألة الأدابتيفنس إنه تقترح برمجيا للألعاب أداء أفضل مع اليد، هذا الأمر مو موجود. هذا الأمر أصلا موجود في عالم الكمبيوترات وبعض البرامج، ولكن ما أتيح على هذه اليد. خانة الصوت ولا ضغطوا عليها بيطلع لكم أشياء كثيرة من ناحية من وين تبغوا الصوت يطلع، جهاز الإخراج نفس ال HDMI أو الساوند بار، والخصائص الأخرى اللي بتطلع لكم بالتحكم بالصوت سواء من مستوى الوسائط أو حتى من سماعات يد التحكم. وهنا لازم أذكر نقطة مهمة، الحين في عندنا صوت 3D، ممكن الحصول على صوت ال 3D من اليد المدعومة من خلال استخدام سماعات نفس السماعات اللي مدعوم فيها محتوى ال PS5 أو المتوافقة مع البلاي ستيشن 5، وأيضا سماعاتهم الأساسية اللي هي 3D Pulse أكيد مدعوم فيها خصائص ال 3D. من ناحية التلفزيونات والأشياء الأخرى دعم ال 3D متوقف على تحديث بيجي من بلاي ستيشن لاحقا بإذن الله. وأيضا نتكلم على الإكسسوارات، كل ما كثرت كل ما حيكون في محتوى أجمل وأيضا استدامة للجهاز. لا ننسى مو بالطبيعي يكبوا كل شيء مع بداية إطلاق الجيل، وهذا الشيء اللي كل مرة نشوفه. البلاي ستيشن يعتبر من أكثر الأجهزة اللي حصل على إكسسوارات، حصل على تحديثات من ناحية القدرات، هارد ديسكات خارجية. يعني خلنا أوريكم الجهاز حق البلاي ستيشن حقي 2. فمع البلاي ستيشن 2 كنت قاعد أحاول أجيب لي هارد ديسك، ونتكلم على تقنية وقتها في الهارد ديسكات كانت يا دوب وين 5400 RPM نفس الهارد ديسكات، فالقراءة أصلا لكم عليها. فهنا يصير تحط هذه وراها هارد ديسك كامل. جاء هذا هارد ديسك نفسه يا جماعة، أتكلم على هارد ديسك ما كان حتى ساتا،
كمان. فالفكرة انه البلاي ستيشن واحد من اكثر الاجهزة اللي فعليا يجيب اكسسوارات ويجيب اداء جدا عالي وقدرات مستدامة، لانه ما يفكروا فقط وقت الاطلاق، يخلوا الباب مفتوح للامام بحيث انهم يقدروا يصنعوا اشياء كثيرة. كفرات البيضة اللي موجودة مع البلاي ستيشن 5 هذه تعتبر كفرات باب رزق حيكون للجميع من الفنانين وايضا لصناع الاكسسوارات حقين الطرف الثالث اللي حيطلعوا لنا اكسسوارات جدا رايقة. فما بالكم لما يكون نفس الباب اللي موجود عليه اصلا مراوح اضافية او عليه نظام اضافي من ناحية التخزين او عليه قدرات اعلى، ويطلع كيبل منه لنفس البلاي ستيشن، فبحر من الامكانيات اللي تكون موجوده، بالاضافه الى نفس الاغلفه حتستخدم كرفوف وحافظات واشياء كثيره حتتاح، لانه نمط الوقوف اللي هو العمودي حق نفس البلاي ستيشن حيتيح كثير امور مع هالاغلفه. اذا ودكم تتاكدوا من الكيابل اللي موجوده حقات الاتش دي ام اي عندكم، على طول شوفوا السرعه اللي موجوده ومطبوعه على الكيبل. صناع الكيابل اللي لكم عليهم واللي كويسين دائما يطبعوا سرعه الكيبل، اذا لقيتوه اقل من 5 جيجا اعرفوا انه الكيبل هذا من جيل 2 وما قبله. اذا لقيتوه 40 جيجا بت في الثانيه اعرفوا انه من 2.1 وقدام. دائما دوروا على الكتابه اللي موجوده، او عندكم الطرق التقليديه بانكم تجربوها مع شاشات تبين لكم الهرتز الاساسي. قبل ما اعطي الايجابيات والسلبيات حقت البلاي ستيشن 5 كملخص تقني، لازم اوضح حاجه. كنت العب العاب بشكل جدا مجنون، ولكن عن نفسي اثرت انه اركز اكثر في التقنيه واقلل من محتوى الالعاب. بالتاكيد كذا يصير عندي باب اقدر اتوسع فيه من ناحيه التقنيات بشكل كبير. فتقنيا الامور هذه تغري لي بشكل مره رايق. اما لو تكلمنا على المحتوى الالعاب، اتمنى باذن الله ان شاء الله يصير بعدين عندي وقت اقدر انبسط في المحتوى. يعني بالله تشوفوا البلاي ستيشن حقي حتلاقوا فيه 4-5 العاب بس، لا وايس كومبات اولهم. ليش يا جماعه؟ في الموضوع اكيد حق طيارات، فطبيعي مع الطيارات اموري طيبه. ايجابيات وسلبيات. البلاي ستيشن 5 من اجمل التصميمات اللي نزلت على سوني. كسروا القالب، احيانا يكون رايق مره وممتاز، ولكن اتمنى انه مع السنه سنتين ما نحس انه نفس الشكل صار بايخ. ولكن مساله التبريد جدا ممتازه ورايقه مع هالتصميم، واتمنى الكفاءه تكون عاليه بالالعاب. دعم تقنيه ال 4K و120 هرتز شيء جدا حسن، وايضا كون انه الري تريسنج مدعوم على طول هذا برضو شيء كويس مع المحتوى. اتمنى كل المطورين يتبنوه. تقنيات يد الدول سنس شيء ثوري وتعتبر نقله كبيره في البلاي ستيشن 5، واتمنى الباقيين يلحقوا نفس وتيره البلاي ستيشن ويجيبوا هالتقنيات للايادي حقات اللعب. اشياء تمنيتها تكون احسن. وش ذي من جد وش ذي؟ جهاز ب2000 وشوي، قاعده زي كذا، لا ومخشتها بالاسود. معليش، مع عين الاعتبار والاحترام لكم يا بلاي ستيشن، ما كان هذه افضل نقله. لا ويقول لك كذا تخزنها على الجنب، يا رجل ارحمني. ففكره القاعده ذي مره ما عجبتني من ناحيه كيفيه التركيب والفك، ابدا ما عجبتني. ولكن اتمنى انه ناس والاكسسوارات وشركات الطرف الثالث يضبطوا لنا الامر. برغي اللمعه اللي موجوده هنا، ملاحظين التمخيش اللي عليها؟ فاكيد الواحد المفروض يحافظ على الجهاز، ولكن واحد ما يمنع انه مع الانتقال والروحه والجايه الا ما يطلع مخوش عليه. واحنا على طول من اول اسبوع استخدام طلع مخوش على نفس الجهاز. هل هذا المكان اذا تغطى باستيكرات ما حيأثر على الاداء؟ اكيد لازم ناكد مع بلاي ستيشن انه ترى احيانا الامور مو فقط انه يضبط حط استيكر وانتهينا وبس. يعني هنا واضحه، اما هنا لا، يبي لنا نعرف انه عادي يمدينا نستغل هالمكان ونحط عليه اكسسوارات ولا لا. واخر شيء نتكلم عن البلاي ستيشن 5، انه دعم الام.2 مو واضح ولكن جاي، فشيء يخليني متخوف ولكن متفائل، بحكم ما ودي يكون في زي نينتندو مساحات خاصه تشتروها للبلاي ستيشن من صناع الام.2 ونفس المساحات التخزينيه الخارجيه. فبالتالي اعرف انه في اموال اكثر لازم تندفع، لانه هذه اللي تدعم بلاي ستيشن ومصرحه من بلاي ستيشن، فتلاقوا مساحه صغيره ولكن سعر جدا عالي. اتمنى الموضوع ما يكون حقيقه. ترى على فكره المطورين كانوا يسووا علينا بعض التركات حقتهم على الالعاب في الاجيال الماضيه. ابسط الامثله، لو انتم قاعدين تطلعوا سلالم وانتقالكم حيكون لمرحله ثانيه مع هذه السلالم، حيتم زياده عدد السلالم من المطورين الى ما التحميل يتم. اما اذا صار التحميل حق اللعبه واموره تمام، يمكن السلالم نفسها خلاص تعطيكم العدد الحقيقي لها. فاذا لقيتوا نفسكم طحتوا في سلالم وقاعدين 4 دقائق تروحوا فيها، عرفوا انه عندكم مشكله في التبريد والتحميل في الجهاز نفسه. فبالتالي سلالم كثير اشون مو بالحقيقه كذا. اخر شيء بلاي ستيشن 5 ثوره في مجال الالعاب لنفس محبين بلاي ستيشن. ما حد ينكر قدرات الاكس بوكس وايضا القدرات القادمه على البلاي ستيشن وعلى الاكس بوكس. محمد البسيمي، ايش اخبار نينتندو؟ لا بالعكس والله احب النينتندو، لا حد يجيني لا حد يتنمر علي بسبب النينتندو، اوكي صدقوني، وانا حد الناس اللي متبنين النينتندو، ما حببني فيه الا ذا ابو فد سموي. نهايه الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على كل خير باذن واحد احد. لاحظتوا ما تكلمت على اي لعبه بشكل كامل؟ تقنيه مو فقط العاب. اشوفكم على خير باذن الله.